المشكلة بقرار محكمة التمييز إنه هي عم بتقول لكل القضاة بلبنان إنه أنتم ممنوع حتى توجهوا نظركم حول نائب ممكن يكون ارتكب عمل جرمي ما بيتعلق بمهامه النيابية. 3 أسئلة عليهم جوابات كتير سهلة. مين فوت نترات الأمونيوم ومين تجاهل وجودهم بمرفأ بيروت ومين فجرهم؟ 3 أسئلة منهم صعبين. أن القرار الذي صدر فيما يتعلق بنقل القاضي سوان أو نقل التحقيق من القاضي سوان يشكل سابقة خطيرة. أول شيء سابقة خطيرة على مستوى إمكانية مساءلة ومحاسبة المسؤولين، وثانيا فيما يتعلق بإمكانية القاضي بأنه يحقق بحيالله قضية بتخص الشأن العام. والارتياب الوحيد المشروع اليوم هو ارتيابنا نحن عوائل الشهداء بكم وبمشغليكم من أرباب الطوائف السياسية. الارتياب المشروع هو الشك المبرر بحيادية القاضي. محكمة التمييز ما قدرت تبرر بقرارها ليش اعتبرت أنه في ارتياب مشروع. كل الأسباب يلي قدمتها هي أسباب سياسية وقراءة للنصوص القانونية بتأدي لقلب النظام الدستوري، لانقلاب على النظام الدستوري الموجود بلبنان. هيا عماد، هيا إذا بتحب تشوفي، هيا عماد شفيق زهر الدين. نتفت مشاكل بطرابلس، عرفوا مين وكبوهم بالحبس مع انه هني ما خلصان. انفجار قتل الملايين وفجر بيوت العالم، بعد لهلا ما عرفوا مين. شو هالمسخرة؟ قرار نقل التحقيق ارتكز على سببين. السبب الأول هو قول القاضي سوان في معرض جوابه على طلب النقل بأنه هو لن يتوقف أمام أي حصانة، واعتبرت أنه قوله هذا هو بيعبر عن موقف هو عنده إياه ورغبة منه بأنه يخالف الدستور ويخالف القوانين اللبنانية. هو مش ممنوع عليه يقول هيك، هو بيتوجب عليه يقول هيك، لأنه محكمة التمييز عندما عم تعتبر أنه القاضي أخطأ بهذا الشيء عم تجعل من الحصانات من المحرمات القانونية. ومن هون موقف القاضي سوان هو موقف مضبوط قانونا، وهو موقف اعتمدته كمان المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان يلي قالت أنه الحصانة النيابية هي هون موجودة لحماية عمل النائب، منا موجودة لحمايته للأعمال الجرمية يلي ممكن تصير خارج عمله كنائب. هن قالوا له أنه بلش يعطي نتائج، يعني بلش يفش خلق الشعب شوي. لو هن مش خايفين هن بيروح عند قاضي التحقيق لحالهم بيقول له خيي شو فيني ساعدك، تعال أقول لك شو بعرف. السبب الثاني هو كون منزل القاضي سوان قد تضرر من جراء الانفجار، واعتبرت محكمة التمييز انه هيدا بيبين انه هو عنده مصلحة معينة بالدعوة اللي عم بيحقق فيها، وانه بالضرورة شكلت تأثير نفسي على القاضي مما قد يؤدي بالتشكيك بقدرته على انه يكون حيادي بهيدا الملف. مثل كأنه فينا نلاقي إنسان بلبنان ما عانى من الانفجار، وهيدي كارثة لأنه عم ترفع يد القضاء ليس فقط عن مساءلة ومحاسبة المسؤولين، ولكن أيضا عن النظر بقضايا بتتعلق بالشأن العام. إذا حكيت على رئيس بيقتلوك، وحكيت عن نائب بيقوصوك، وحكيت على وزير بيخطفوك، وعليه لا مناص من تعيين قاض آخر. وإن وصل لما وصل إليه القاضي فادي صوان قد تتكرر نفس المهزلة التي شهدنا فصولها السابقة. ويقولوا لي قاضي نزيه وقاضي مش نزيه وقاضي بدري شو. القاضي بيبين لما بيستدعي الوزراء اللي كان مستدعيهم سوان، ساعتها بيبين انه نزيه.